صلى الله عليكم سماحة الوالد. يقول السائل: قال بعض طلبة العلم إن القول على الله من غير علم أعظم ذنبا من الشرك بالله، فهل هذا صحيح؟ نعم، هذا في الآية: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلم. ذكر القول على الله فوق الشرك، لأن الشرك نوع من القول على الله بغير علم. نعم.